أعزائي طلاب السادس الإعدادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نزولا عند رغبة بعض الطلاب من معارفي الشخصيين طلبوا مني أنه أنزل فيديو يدور حول موضوع القصة الأدبية الثانية الموجودة بكتاب السادس الإعدادي اللي هي قصة الكناري. هاي من ضمن مواضيع الأدب literature focus. عنوان القصة Canary باي للكاتبة كاثرين مانسفيلد، هذا اسم الكاتبة. موجود هذا النص students book في كتاب الطالب اللي احنا نسميه كتاب الملون pages 90-91 في الصفحتين 90-91. نبدأ بداية ناخذ فكرة عن كاتبة هذه القصة about the writer، حول الكاتبة. النقطة الأولى born، خل أضيف born in، مولودة سنة 1888 in New Zealand، في دولة نيوزيلندا. طبعا نيوزيلندا اللي هي موجودة بمحاذاة قارة استراليا. The third of 5 children، the third ترتيبها الثالث of 5 children من ضمن 5 أطفال، 5 أبناء in a wealthy family، في عائلة wealthy. رقم واحد شنو هاي رقم واحد wealthy بمعنى ثري، إذا هي من عائلة ثرية. إذا هي الثالثة، ترتيبها الثالث في العائلة من ضمن 5 أبناء أو 5 أطفال في عائلة ثرية. Moved to London، انتقلت إلى لندن in 1903 سنة 1903 to study music، لدراسة الموسيقى at Queen's College، في جامعة كوينز. Became the editor، من التحقت بالجامعة became the editor، أصبحت شنو؟ editor، رئيسة التحرير of the college newspaper، لجريدة الجامعة. Traveled، سافرت around Europe، حول أوروبا between 1903 to 1906، ما بين عامي 1903 و 1906 قضته في الترحال بين دول أوروبا. Returned to New Zealand، returned عادت، رجعت to New Zealand، إلى نيوزيلندا in 1906 سنة 1906 and began to write short stories، وبدأت بكتابة القصص القصيرة. إذن 1906 هو تاريخ بدء كاثرين مانسفيلد في عالم الكتابة. Moved back to London، moved back انتقلت مرة أخرى مجددا to London، إلى لندن 2 years later، بعد سنتين من عودتها لنيوزيلندا، يعني عودتها لندن كانت سنة 1908. Now، وهي الآن تعتبر a well-known modernist writer، كاتبة well-known معروفة، modernist معاصرة من المحدثين. إذا عندك well known، هاي ال well known بمعنى معروف أو مشهور، والمرادف مالها طبعا famous. إذا well known تساوي famous، اثنيناتهم بمعنى معروف أو مشهور. و modernist اللي هي بمعنى حديث أو معاصر، لأن احنا عندنا شلون باللغة العربية عندنا جاهلي وعندنا أدب حديث مثلا أو معاصر. In 1917 سنة 1917 became ill، أصيبت بالمرض، أصبحت مريضة with tuberculosis عافاكم الله، اللي هو مرض السل. طبعا هنا عندك ill رقم 5، ill بمعنى مريض، والمرادف مالها أيضا sick، تأتي كلمة sick بمعنى مريض. الفرق بين المفردتين ill حصريا للمرض الجسدي، يعني إصابة جسدية، فالمرض بالأعضاء. sick تأتي للمرض الجسدي وتأتي للمرض النفسي، وتأتي أحيانا كصفة بمعنى يعني مصاب بالغثيان. I am feeling sick، أشعر بالغثيان. النقطة ما قبل الأخيرة died، توفيت in January، في شهر يناير شهر الواحد 1923 سنة 1923 at the age of 35، في عمر 35، يعني توفت في عمر مبكر طبعا بسبب مرض السل عافاكم الله. remains ستبقى، انتبهوا هنا منطينا اياها بالمضارع، يعني راح تبقى. remains famous تبقى مشهورة for her سبب شهرتها، for her لأجل collections of poems، collections مجموعات، poems قصائد، ستبقى مشهورة بسبب مجموعاتها من الشعر أو مجموعاتها الشعرية قصائدها and short stories، ولقصصها القصيرة especially، وخصوصا على وجه الخصوص أشهر قصصها القصيرة قصة بعنوان Bliss and the Garden Party. هاي عناوين القصص اللي هي اشتهرت بسببها. طبعا عندك collection
مجموعات، poems قصائد، وعندك specially بمعنى خصوصا أو على وجه الخصوص. أوكي، نشوف شنو ممكن تجي أسئلة حول هذه المقدمة أو حول حياة الكاتبة. عندك سؤال يقول لك، احتمال يقول لك What is كاثرين مانسفيلد؟ ما هي كاثرين مانسفيلد؟ طبعا هو الجواب السؤال المفروض ما ينطرح بوات، بس بالوزاري أتى هذا السؤال. أو يقول لك Who is كاثرين مانسفيلد؟ من هي كاثرين مانسفيلد؟ إذا نشوف الجواب مالها. إذا She is a short story writer، هي كاتبة قصص قصيرة، and a poet، وهي أيضا شاعرة، from New Zealand، من نيوزيلندا. أوكي، هذا جواب. إذا who is كاثرين مانسفيلد؟ من هي كاثرين مانسفيلد؟ She is a short story writer، هي كاتبة قصص قصيرة، and a poet، وشاعرة، from New Zealand، من نيوزيلندا. 2. When and where، متى وأين was كاثرين مانسفيلد born؟ ولدت كاثرين مانسفيلد. إذا الجواب ببساطة in 1888، سنة 1888 in نيوزيلندا. إذا مولودة سنة 1888 في دولة نيوزيلندا. 3. When did she move to London؟ متى انتقلت إلى لندن؟ Why؟ ولماذا؟ إذا ببساطة in 1903، طبعا أقدر أجاوب أقول she moved to London in 1903، مو شرط ترى. in 1903 السبب to study music، لدراسة الموسيقى. ما راح أقول في جامعة كوينز، ما مطلوب أين درست، متى انتقلت ولماذا، ببساطة. 4. When did she begin to write short stories؟ متى بدأت بكتابة القصص القصيرة؟ فقط التاريخ. in، أو خل أجمع مثلا من أقول when she returned to New Zealand، عندما عادت إلى نيوزيلندا in 1906، سنة 1906. طبعا أنا بالنسبة لي أعتبر هذا يعتبر جواب كامل، لأن هو طلب الوقت، الموعد متى بدأت بالكتابة، سنة 1906. 5. Catherine Mansfield was the فراغ of 5 children، من ضمن 5 أطفال in a wealthy family، في عائلة ثرية. complete، المطلوب إكمال الفراغ، ترتيبها بالعائلة شنو كان؟ 3rd. 6. Catherine Mansfield came from a poor or wealthy، أضيف الهواي wealthy family، اختيار ما بين poor وما بين wealthy. Catherine Mansfield came from يعني تنحدر من عائلة poor فقيرة، لو wealthy غنية، طبعا حسب المعطيات الموجودة إنه الجواب هو wealthy. 7. Catherine Mansfield moved to London in 1903، انتقلت إلى لندن 1903 to study فراغ، لدراسة فراغ، شنو تدرس؟ music at Queen's College، هاي يطلب تكملة. 8. Catherine Mansfield is a modernist لو old writer، هي كاتبة modernist معاصرة، لو old لو من الكتاب القدماء، طبعا تعتبر modernist من الكتاب المحدثين أو المعاصرين. 9. Catherine Mansfield was born in New Zealand، true or false؟ طبعا true، دير بالكم خاف مثلا يكتب لكم لندن فلازم false. Catherine Mansfield was born in فراغ in 1888، ولدت في فراغ سنة 1888، طبعا هنا يريد المكان اللي هو نيوزيلند. اوكي. When did Catherine Mansfield die؟ متى توفيت كاثرين مانسفيلد؟ التاريخ موجود هنا in January 1923، فهذا الجواب ببساطة بهذا الشكل in January 1923، 1923.
How old was Catherine Mansfield when she died? كم كان عمرها عندما توفيت؟ She was 35. عمرها 35. 13. In 1917 سنة 1917 Catherine Mansfield became ill with يعني أصيبت بمرض كذا. شنو المرض اللي أصيبت به؟ Diabetes مرض السكر. هاي الكلمة المفردة مرة عليكم أول قطعة تقريبا بالكتاب أو ثاني قطعة اللي هي قطعة مصطفى والدة المصاب بالسكري، أو tuberculosis أو بمرض السل. طبعا هذا المرض tuberculosis، إذا نضع تحتها خط. 14. Why does Catherine Mansfield remain famous? لما ستبقى كاثرين مانسفيلد مشهورة؟ الجواب for her collection of poems من أجل مجموعاتها الشعرية أو مجموعة قصائدها poems and short stories. ممكن نضيف عليها مثلا specially bless. especially عندك bless هاي and the مو capital and the garden party. لاحظ عناوين الكتب تكتب كاملة بكابيتال، يعني كل كلمة بها يجب أن تبدأ بحرف كابيتال باستثناء الارتكلز اللي هن ذا والا والان إذا أجن بنص الكلمة أو بنص الجملة. هاي ذا لأن أجت بالبداية كتبت كابيتال، بس من يجي بالنص نفرض ذا أجت هنا لا تكتب كابيتال. هاي تفيدكم بالتنقيط. وأيضا حروف الجر الإن والأون والآت والأوف أيضا من تجي بنص الجملة حتى بالعناوين لا تبدأ بحروف كابيتال. 15. Catherine Mansfield remains famous for her collection of poems. يعني تبقى مشهورة بسبب مجموعاتها الشعرية ومجموعة قصائدها and short stories وقصصها القصيرة especially خاصة bless قصة bless and the garden party. هنا نريد العناوين. فراغ عندك هنا was the author بمعنى مؤلف of the Canary. منو مؤلف قصة الكناري؟ طبعا هنا المطلوب شنو؟ ذكر الاسم كاثرين مانسفيلد. اوكي ليش كلها كابيتال؟ كاثرين لازم just capitalization مانسفيلد. اوكي 17. Who was the writer of the Canary? هم اجى بالوزاري هذا السؤال. من هي كاتبة الكناري او الكاتب بشكل عام الكناري؟ نفس الحالة كاثرين مانسفيلد. انتبهوا شوفوا نفس السؤال اجى بعدة صيغ. 18. The Canary was written. قصة الكناري كتبت by بواسطة منو الكاتب؟ محمد خضير لو كاثرين مانسفيلد؟ طبعا كاثرين مانسفيلد. محمد خضير اللي هو الكاتب مال القصة الأولى اللي درستوها أنتم اللي هي The Swing الأرجوحة. 19. The Canary is a story written by. الكناري هي short story is a story. خل أضيف لها short لأن هي قصيرة. طبعا بالوزاري ما كاتبين short. is a short story written by كتبت بواسطة نفس الشيء كاثرين مانسفيلد. هاي تقريبا كل الأسئلة التي وردت في الوزاري حول حول هذه الجزئية اللي هي جزئية حياة الكاتبة. اوكي ننتقل الآن إلى القصة the text النص الموجود موزع على صفحتين اللي هن 90 و 91 في كتاب الطالب. بداية النص. طبعا هنا قبل لا نقرأ شنو الكناري؟ الكناري هي عبارة عن قصة امرأة عاشت حياة وحيدة واقتنت كناري في يوم من الأيام أصبح جزء مهم في حياتها. في النهاية هذا الكناري
انتقل إلى رحمة الله. وهذه المرأة تروي لنا قصة معاناتها وكيف شكل الكناري جزءا كبيرا من حياتها وكيف شعرت عندما فقدته في النهاية. فتبدأ المرأة وتقول: You see that big nail? You see that big nail? أترون that big nail؟ nail يعني مسمار، ذلك المسمار الكبير. To the right، على الجهة اليمنى of the front door، للباب الأمامي. I can scarcely، hardly بصعوبة. I can scarcely look at it، يعني لا يسعني أن أنظر إليه، ما أتحمل أبقى عليه، أنظر إليه بصعوبة. At it even now، حتى الآن. And yet، وما زلت I could not bear، لا أتحمل، لا أطيق to take it out، أن أقتلعه. I should like to think، وأعتقد أنه يعجبني أن أفكر، أن أعتقد it was there، أنه ما زال هناك. always، دائما، أو سيبقى هناك دائما. even after my time، حتى بعد أن يحين وقتي. المقصود ب after my time يحين وقتي يعني حتى بعد مماتي. I sometimes hear the next people saying، I sometimes hear، أحيانا أسمع the next people saying، الناس يقولون there must have been a cage، لابد أنه كان هناك cage، قفصا، hanging، معلقا from there، على ذلك المسمار. and it comforts me، وهذا يريحني. ليش؟ I feel he is not quite forgotten. I feel، أشعر he is not quite forgotten، أنه لم ينسى، يعني أشعر أنه هذا المسمار يجلب لي ذكريات هذا الكناري، فلذلك لا أطيق أن أخلعه من مكانه. انتبه لهنا فقط في مسألة، إنها تخاطب الكناري بضمير العاقل هي. ليش؟ إنها تعتبره جزءا منها، يعني ما تعتبره شيء غير عاقل هي. أوكي، المقطع الثاني. You cannot imagine how wonderfully he sang. You cannot imagine، لا يمكنكم أن تتخيلوا. how wonderfully، مقدار الروعة. he sang الماضي مال sing، يغني. مقدار الروعة التي كان يغني بها، أو كم كان غناؤه رائعا. It was not like the singing، ولم يكن يشبه غناء أو تغريد of other canaries، الكناريات الأخرى. and that isn't just my fancy، and that isn't، وذلك ليس فقط my fancy، يعني مجرد خيالي أنا أو ما أتخيله. fancy بمعنى تخيل، خيال. often غالبا from the window، من النافذة. I used to see people، I used to، تدارسين أيضا موضوع used to تستخدم للتحدث عن شيء كان يحدث في السابق وانتهى الآن. I used to see people، كنت معتادة أن أرى الناس stop at the gate، يقفون عند البوابة الخارجية للمنزل. gate يعني الباب الخارجي طبعا. to listen، لكي يستمعون طبعا إلى تغريد الكناري. or they would lean يعني شلون يستند على شيء، أو حتى أنهم كانوا يستندون over the fence، على السياج by the mock orange، بجانب شجرة mock orange for quite a long time، يعني يقفون لفترة طويلة نسبيا. carried away، وهم مذهولون أو مأخوذون بهذا التغريد. for instance، مثل for example، when I had finished the house، عندما أنهي أعمال المنزل المقصود in the afternoon، مساء. and change my blouse، وأغير ملابسي. blouse اللي هو قميص النساء، وأغير قميصي. and brought my sewing، وأجلب يعني معدات sewing، الخياطة المقصود هنا حياكة، هي أكيد تحوك يعني. my sewing، أجلب معدات الخياطة. onto the veranda، إلى الشرفة. veranda اللي هي البرندة يسموها المصريين، بلكونة، إلى الشرفة. here هنا، هي واقفة بنفس المكان حاليا. he used to، he الكناري used to كان معدادا to ماذا؟ شو يسوي؟ hop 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 يعني قفزات قصيرة. from one perch to another، كان يقفز من perch to another، إلى آخر. شنو البيرش؟ شايفين بالقفص يحطون
عمود بالنص اللي يقف عليه الطائر، هذا يسمى perch. فهي حاطت له أكثر من واحد، كان يقفز من واحد إلى آخر، شبيه الغصن يعني. tap against، وكان يضرب ينقر against the bars، على القضبان، قضبان القفص، as if to attract my attention، وكأنه يريد شنو؟ attract، يجذب، my attention، انتباهي. sip، يرتشف، a little water، قليلا من الماء، just as a professional singer might. هنا المايت للاحتمالية، تماما مثلما قد يفعل professional singer، مطرب أو فنان professional، محترف. يعني من تقعد بصفة بالشرفة، هو بالقفص طبعا، من تجي تقعد شو يسوي؟ هوب هوب هوب، يبدأ بالقفز من perch to another، من غصن إلى آخر داخل القفص. tap against the bars، يضرب على القضبان أو ينقر على القضبان، as if to attract my attention، وكأنه يريد أن يجذب انتباهي. sip a little water، يرتشف قليلا من الماء، just as a professional singer might، تماما كما قد يفعل مغنٍ محترف. and then، وثم بعد ذلك break، ينطلق into a song، ينطلق في الغناء، في التغريد. so exquisite، ينطلق شلون نقول، يغرد معزوفة أو مقطوعة. so exquisite، جميلة جدا. that I had to put، بحيث اضطر I to put my needle اللي هي السنارات مال الحياكة، to put my needle down، بحيث اضطر أن أضع سناراتي جانبا، to listen to him، لكي أستمع إليه. I cannot describe it، لا يمكنني وصف الشعور حينها. I wish I could، وأتمنى لو أنني أستطيع ذلك. but ولكن it was always the same، الأمر دائما نفسه، دائما نفس اللقطة تعاد. every afternoon، في كل مساء. and I felt that، وأنا أشعر، I understood، أنني أفهم، every note of it، كل note هنا المقصود بها شلون النوتة، كل نوت، كل ملاحظة، كل نغمة من أغنيته أو من تغريده أنا أفهمها تماما. I loved him، لقد أحببته. how I loved him، يا إلهي كم أحببته. perhaps ربما، it does not matter، لا يهم، so very much، كثيرا، يعني ليس من المهم كثيرا، what it is one loves، ما الذي يحبه شخص ما، مو مهم شنو الشغلة اللي تحبها in this world، في هذا العالم. but love something one must يعني يجب طبعا. but love something one must، one هنا المقصود بها شخص person، ولكن أحدنا يجب أن يحب شيئا ما بشكل عام. مو المهم شنو تحب، المهم أنك تحب لك شغلة. هذا المقصود بهذه العبارة اللي هي شنو؟ أعيدها. it does not matter so very much what it is one loves، مو مهم شنو اللي تحبه in this world، في هذا العالم. but love something one must، ولكن في النهاية يجب أن تحب شيئا ما. of course بالطبع. there was always my little house، دائما كان لدي منزل الصغير اللي أنا أحبه، هذا المقصود. and the garden، وحديقتي. but for some reason، ولكن لسبب ما، they were never enough، لم تكن كافية بالنسبة لي أبدا. flowers، الأزهار، الورود. respond wonderfully، يعني تعطي استجابة جميلة، يعني تعطيك شعور رائع. but they don't sympathize، بس ما عندها القدرة sympathize على التعاطف، ما تقدر تظهر عاطفة. I loved the evening star، أحببت نجوم المساء، النجوم في المساء أحبها أنا. but after he came، كل هي المقصود بها منه الكناري. but after he came into my life، ولكن بعد أن دخل إلى حياتي، أصبح جزءا من حياتي. I forgot the evening star، نسيت حتى نجوم المساء. I did not need it anymore، لم أعد بحاجتها، اكتفيت بهذا الكناري. but it was strange، كان الأمر غريبا. when the Chinaman، عندما أتى Chinaman، رجل صيني مبين. when the Chinaman who came to the door، عندما أتى ذلك الرجل الصيني إلى باب المنزل، قريب من باب المنزل. with birds to sell، ولديه طيور ليبيعها. held him، كان يمسكه up، يعني رافعه.
in his tiny cage في قفصه الصغير. tiny يعني very small صغير جدا. and instead of fluttering وبدل أن fluttering يرفرف like the poor little goldfinches مثل طيور الجولدفينشز الصغيرة. goldfinches باللغة العربية اللي هو يسمونه طائر الحسون. طائر الحسون باللغة العربية. القصد هنا انه هذا الشخص اللي عنده طيور يريد بيعها اللي هو هنا سميناه تشاينا مان الرجل الصيني كان لديه قفص يحتوي على الكناري ولديه طيور الحسون ايضا للبيع. طيور الحسون الظاهر كانت يعني تتحرك بحرية في أقفاصها ترفرف ما ادري شنو بادي عليها خلينا نقول حركة عندها حركة سعادة. بس هذا الطائر لم يكن يرفرف مثل تلك الطيور. he gave ولكنه بدل تلك الرفرفة he gave a faint small chirp يعني زقزقة صدرت منه زقزقة صغيرة يعني فشي قصير جدا. faint واهنة ضعيفة. I found myself saying فوجدت نفسي أقول just as I had said to the star كما كنت أقول للنجوم over the gum tree فوق شجرة المطاط. gum tree شجرة المطاط. there you are ها أنت ذا my darling يا عزيزي يعني جذبها بهاي الزقزقة شافت الحزن بادي عليه فرق قلبها له. ف there you are my darling ها أنت ذا يا عزيزي إيه جيت والله جابك. from that moment من تلك اللحظة he was mine أصبح ملكي أصبح لي. يعني شنو القصد هنا؟ she bought it اشترته. it surprises me even now والأمر surprises me يدهشني even now حتى الآن to remember أن أتذكر how he and I كيف أنه وأنا share تشاركنا each other's life حياة أحدنا الآخر. the moment I came down في اللحظة التي أنزل فيها in the morning في الصباح. شنو القصد أنزل فيها؟ يعني بيتها طابقين هي قاعدة بالطابق أو غرفتها بالطابق العلوي فمن لحظة نزولي صباحا من أنزل بالطابق السفلي and took the cloth وأزيل قطعة القماش of his cage عن قفصه. قصد بالليل من تنام تغطي القفص ماله بالقماش على مود تعدم الضوء. هاي حركة يسووها أهل الطيور دائما حتى ينطوهم جو ظلام للنوم يعني حتى يخلون الطير ينام. فما إن أرفع the cloth هاي القطعة of his cage عن قفصه he greeted me greeted يحييني with a drowsy little note هنا معنى زقزقة صوت يعني drowsy نعس نعسان بزقزقة صغيرة ناعسة. I knew it meant I knew وأنا أعلم أنه meant يقصد شنو يقول لي Mrs. سيدتي. then عندها I hung him أعلقه hang يعلق him on the nail أعلقه بقفصه طبعا على المسمار اللي هو موجود وين عند الباب الخارجي على جهة اليمين outside في الخارج. while I got my 3 young men بينما أجهز للرجال الثلاثة مقيمين عندها أولادها ما أعرف شنو علاقتهم بها المهم مقيمين وياهم 3 شباب في المنزل. إذا أعلقه بالخارج while I get my 3 young men بينما أحضر للشباب الثلاثة their breakfast إفطارهم and I never brought him in brought him in يعني أدخله ولا أدخله أبدا ما رجع للبيت to do his cage لأنظف قفصه until we had the house to ourselves again حتى we had the house يصبح المنزل to ourselves لنا مجددا. شنو القصد؟ يعني يطلعون دول الرجال يتناولوا ريوقهم أو الشباب يطلعون وتبقى فقط هي والكناري في المنزل. هنا تدخل القفص مجددا لتبدأ بتنظيف قفصه. then ثم when the washing up الغسيل طبعا شنو يا غسيل الصحون تريقوا الشباب تغسل الصحون مالتهم. when the washing up was done وعندما أنهي غسيل الصحون it was quite a little entertainment يعني متعة تبدأ المتعة. I spread أفتح أنشر I spread a newspaper أفتح جريدة over a corner of the table في زاوية من الطاولة and when I put the cage on it وعندما أضع القفص on it على الجريدة he used to beat كان معتادا أن يبدأ بالضرب with his wings بجناحيه يبدأ يرفرف despairingly بشكل يائس
as if he didn't know وكأنه لا يعلم what was coming ما الذي كان سيحدث. انتبه هنا الكلام بين قوسين هذا كلامها هي جد خاطبة. شو تقول له؟ You are a regular little actor. يا لك من ممثل مخادع. I used to scold him. كنت دائما شو اسوي؟ scold يوبخ. كنت أوبخه بهذا الكلام. I scrapped يعني يكشط ينظف. I scrapped the tray. أنظف الصينية. يا صينية القصد tray بمعنى صينية أو وعاء. الصينية اللي تحت القفص على مود الأوساخ وما إلى ذلك مال الطير تنزل بها تنسحب من القفص يتم تنظيفها ويعيدوها. I scrubbed the tray أنظف هذه الصينية. Dusted it وأنثر عليها بعض الرمل. Dusted it with fresh sand وأنثر عليها بعض الرمال. fresh النظيفة sand يعني رمال. Filled أملأ his seed and water tins. tins يعني وعاء حاوية صغيرة. seed اللي هي بذور الأكل ماله وووتر مياه وأملأ حاويات البذور والمياه الإناءين. tucked بمعنى يحشر. tucked a piece of chickweed وأحشر piece قطعة من الchickweed. chickweed بالقاموس طلعتها يسموها نبتة الطيور. فنبات معين تأكله الطيور. هنا بالكتاب مترجمينها نبتة صغيرة ذات أزهار بيضاء. and half هنا عندي غلط إملائي half نصف. and half a chili ونصف فلفلاية حارة. هاي واحدة من الشغلات اللي أهل الكناريات يعرفوها. كناري يحطوا له دائما قطعة فلفل حار. شنو السبب ما أعرف أنا ما رب طيور وما عندي خبرة بيهم. and half a chili إذا أحشر له قطعة من التشكويت. and half a chili ونصف فلفلاية حارة between the bars بين القضبان. and I am perfectly certain قطعا متأكد وأنا متأكدة تماما he understood أنه يفهم أو فهم and appreciate ويقدر every item كل شيء of his little performance من هذا الذي أعطيه له. You see by nature وترون بشكل طبيعي he was exquisitely neat يعني مرتب أنه كان مرتبا exquisitely بشكل رائع بشكل جميل. and you would only to see him وما عليك إلا أن تراه enjoy وهو يستمتع his bath بحمامه. يسبح يحطوا له إناء بمي ويدخل به الكناري يسبح يعني. to realize يعني فقط باوعوه وهو ياخذ حمامه. to realize لتدركوا he had a real small passion أن لديه passion ولع حقيقي for cleanliness للنظافة. company الرفقة يعني صحبة. you see ترون that what he was أو that was what he was هذا ما كان عليه بالنسبة لي. كان رفيقا. perfect company صحبة مثالية ممتازة. if you have lived alone لو سبق لكم أن عشتم alone وحيدين you will realize ستدركون how precious that is كم أن هذا ثمين. precious بمعنى ثمين. of course بالطبع there were my 3 young men بالطبع لدي هؤلاء الشباب الثلاثة who came into supper الذين يحضرون وقت السبر. supper اللي هو عشاء. عادة احنا عندنا كلمة عشاء dinner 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 بمعنى عشاء. supper أيضا بمعنى عشاء. الفرق بينهما أن supper هو عشاء متأخر عن موعده الطبيعي. إذا of course there were my 3 young men who came into supper every evening الذين يحضرون للعشاء في كل مساء. and sometimes وأحيانا they stayed in the dining room يبقون in the dining room غرفة الطعام. afterwards بعد ذلك بعد أن يتناولوا عشاءهم reading the paper يقرؤون الجريدة. but I could not expect them ولكني could not expect لم أتوقع them منهم to be interested أن يكونوا مهتمين in the little things بالأشياء بالجزئيات little الصغيرة that made my day التي يمر بها يومي. but I remember feeling
so specially ولكني أتذكر feeling شعوري so specially thankful بالامتنان الكبير بالشكر الكبير that I was not quite alone أنني لم أكن وحيدة that evening في ذلك المساء. I told him أخبرت الطير تحكي وياه. I told him after they had gone out. أخبرته بعد أن gone out they اللي هم الشباب بعد أن خرجوا. I said قلت له Do you know what they call Mrs. Do you know أتعلم what they call Mrs. ماذا يدعون السيدة شو يسموني. And he put his head on one side فوضع رأسه على جانب واحد يعني فراسه side جانبا and looked at me ونظر إلي with his little bright eye بعينه الصغيرة اللامعة until I could not help laughing بحيث لم أستطع التوقف عن الضحك يعني منظره هو يباوع لها ضحكها. It seemed to amuse him يبدو أن ذلك amuse him يعجبه يعني بهذا الشكل. هسه تبدأ توجه لنا الخطاب. Have you kept birds؟ أسبق لكم أن ربيتم طيورا؟ If you haven't إن لم يسبق لكم ذلك all this كل هذا كل اللي قلته must sound perhaps قد يبدو بالنسبة لكم exaggerated مبالغة exaggerated يعني مبالغة. People have the idea الناس لديهم فكرة that birds أن الطيور are heartless عديمة القلوب بلا قلوب called little creatures مخلوقات حيوانات أنها مخلوقات heartless بلا قلب cold وباردة not like dogs or cats وليس مثل القطط أو الكلاب. My washerwoman الامرأة اللي تأتيني عادة حتى تغسل لي. القصد هنا طبعا انتبهوا الكلام سنة 1800 وكسور القصة مؤلفة يعني ماكو غسالات اوتوماتيكية وهذا الأمر فعادة الناس كان أكو يعني ناس يفترون بين البيوت يابا نجي نغسل ملابسكم. فماي واشر وومن الامرأة اللي كانت تجي تغسل الملابس عندي used to say كانت معتادة أن تقول لي every Monday كل يوم اثنين when she wondered عندما تحضر why I didn't keep a nice fox terrier يعني لو مربيت لي ثعلب أحسن. There is no comfort miss ليس هناك راحة يا سيدتي in a canary في اقتناء الكناري. هاي رأي منه؟ رأي المرأة اللي كانت تغسل عندها هدوم. شو تقول هي؟ untrue true بمعنى حقيقي واقعي untrue يعني غير صحيح untrue وذلك غير صحيح dreadfully untrue غير صحيح بشكل قطعي مخيف. I remember one night أتذكر one night في أحد الليالي I had a very awful dream أنه مر علي very awful dream حلم awful فظيع مريع يعني كابوس خلينا نسميه. Even after I had woke up استيقظ even after I had woken up حتى بعد أن استيقظت I could not get over it لم أستطع أن أتجاوزه يعني حتى ورا ما قعدت بقت عندي خوفا. So وبالتالي I put on my dressing gown لبست dressing gown مالي اللي يسموها night gown احنا نسميه الروب فلبست الروب and went down ونزلت للأسفل to the kitchen للمطبخ for a glass of water لأشرب كأسا من الماء. It was a winter night كانت ليلة winter من ليالي الشتاء ليلة شتائية and raining hard وتمطر بغزارة. I supposed وأعتقد I was still half asleep أنني كنت نصف نائمة but through the kitchen window ولكن من خلال نافذة المطبخ it seemed to me بدا لي the dark أن الظلام was staring in كان يحدق spying وكأنه يتجسس عليه. طبعا عندها خوفة بعدها من الحلم. And suddenly وفجأة I felt it was unbearable شعرت أن الأمر unbearable لا يحتمل that I had no one أنه ليس لدي شخص to whom I could say أستطيع أن أقول له I have had such a dreadful dream أنني مررت بحلم مخيف أو hide me from the dark أو أقول لشخص ما يعني ما عندي أحد أقول له يا حلمت حلم مخيف أو أقول له شنو hide me أخبئني from the dark من هذا الظلام. I even covered my face حتى أنني غطيت وجهي for a minute لدقيقة. And then وعندها there came a little sweet
أتت زقزقة صغيرة ناعمة. سويت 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 سويت، هذا باعتبار صوت الكناري هو يصدر صوتا. said the darling، هذا ما صدر، هذا ما قاله the darling little fellow، رفيق الصغير العزيز. again، مرة أخرى، يعني ردت الزقزقة أكثر من مرة. softly، بشكل ناعم. as much as to say، وكأنه يقول I am here Mrs. أنا هنا سيدتي، أنا هنا لأجلك. I am here، أنا هنا. that was so beautifully comforting، وهذا كان مريحا بالنسبة لي بشكل جميل رائع. that I nearly cried، حتى أنني nearly كدت أن أبكي. and now والآن he's gone، لقد اختفى، لقد ذهب. I shall never have another bird، I shall never have another bird، لن أقتني طائرا آخر أبدا. another pet، أو أي حيوان أليف of any kind، من أي نوع. how could I، كيف يمكنني أن أقتني شيئا بعد هذا الذي فقدته. when I found him، عندما وجدته lying، مستلق on his back، على ظهره، with his eye dim، وعيونه مظلمة، and his claws يعني مخالب طير، and his claws shrunk، ومخالبه معقوفة. when I realized، عندها أدركت that never again، أنني أبدا should I hear my darling، لن أسمع عزيزي الصغير sing، يغني. something seemed to die in me، something، شيء ما، seemed، بدا وكأنه die، قد مات، in me، في داخلي. my heart felt hollow، وشعرت أن قلبي hollow، فارغ، أجوف، as if it was his cage، وكأنه قفصه. الله يرحمك يا كناري. هذا عندك طبعا بالنهاية، عندك هذا الجلوسري اللي موجود أيضا في صفحة 91. بعض الكلمات هنا اللي هي باللون الأحمر وعليها نجمة موجودة هنا بالترتيب. نعطيك الكلمة ومرادفها. مثلا after my time بمعنى after her death، بعد موتها. hop بمعنى small jump، قفزات صغيرة. perch اللي هو هنا مترجمينها a place where a bird rests، المكان الذي يستريح أو يستراح يقف عليه الطائر، اللي هو مكان استراحة الطائر، هو غصن صغير يقف عليه الطائر في القفص. exquisite very beautiful بمعنى جميل جدا أو فاتن. sympathize show understanding، يظهر التفهم والتعاطف. goldfinches small birds with yellow on their wings، هي طيور صغيرة with yellow، مع خطوط صفراء على أجنحتها، طيور صغيرة ذو أجنحة صفراء، طبعا اللي هي بالعربي يسمونه طائر الحسون. despairingly with sadness and worry، يعني بحزن وقلق، أو بمعنى بيأس. scrapped، شنو scrapped؟ remove the dirt، إزالة الأوساخ، اللي هو يكشط هنا. chickweed small plant، نبتة صغيرة with white flowers، لها أزهار بيضاء. طبعا بالقاموس من إذا طلعوها وتبحثون عنها باليوتيوب أو بالجوجل راح تلقاها يترجمونها نبتة الطائر، هيك اسمها. exaggerated، شنو معنى exaggerated؟ made more important، يجعل الأمر أكثر أهمية than it really is، مما هو عليه في الحقيقة، أو يعطيه أكبر من قيمته، اللي هي بالعربي نسميها مبالغة، يبالغ. creatures بمعنى animals، حيوانات، أو بالأحرى هي مخلوقات. awful upsetting بمعنى upsetting، مزعج أو terrible، فظيع. spying watching her، يراقبها secretly، بتخفي، بسرية، يراقبها خفية أو بمعنى يتجسس. dim بمعنى dark، مظلم، lifeless، بدون حياة. rung curled up، يعني معقوف أو مقوس للأعلى. هذه الكلمات الموجودة. انتهى الجزء الأول، قرأنا القصة وقرأنا حياة الكاتبة. الجزء الثاني سنناقش الأسئلة التي وردت في الوزاري خلال السنوات السابقة من 2014 إلى 2019 حول قصة الكناري. نلتقي قريبا جدا إن شاء الله.